إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. بارك الله بارك الله. أحسنت يا شيخ. لآيات لأولي الألباب. بارك الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون ما شاء الله. أحسنت يا شيخ يا شيخ. نعم الأداء نعم الأداء يا شيخ. الذين يذكرون الذين يذكرون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون ما شاء الله ما شاء الله. حفظك الله من العين. الذين يذكرون ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا. جميل جميل يا شيخ. الذين يذكرون الله قياما وقعودا. ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. ما شاء الله. نعم الأداء شيخ. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. سبحان الله ما شاء الله. بارك الله. الذين يذكرون
سبحانك. الله ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. اللهم زد فزد، بارك الله، حفظك الله من العين. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الله ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ما شاء الله. شاته والداد نو ورکو، شاته والکسان داد ورکو قاری صاحب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. الله ما شاء الله، اللهم زد فزد، بارك الله يا شيخ. الذين يذكرون الله قياما وقعودا. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله. داسې داد ورکو چې قاریانو ته پته ولګي چې لکه مروت خلکو قرآن سره محبت ده، د شا خلک داد ورکو. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت باطلا سبحانك. ما شاء الله، الله الله، ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. الله ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
नारे तकबीर, नारे तकबीर। कुराए मिस्र, कुराए मिस्र, शेख मोहम्मद महमूद नज्जार। कुराए पाकिस्तान। ربنا إننا سمعنا مناديا الله ما شاء الله ما شاء الله مزيد مزيد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي नारे तकबीर, कुराए मिस्र, अज़मत कुरान। नारे तकबीर। ربنا إنك ربنا إنك وما للظالمين من أنصار